اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. صباح السكر والهنا والسعادة يا حبايبي، واللي يشوف الفيديو بالليل يبقى مساء السكر والهنا والسعادة على عيون. إن شاء الله بأمر الله هنعمله مع بعض النهاردة شوية محشي كده خاص وكرنب. ماشي، وراح نعمل فراخ، بس الفراخ ديت طبعا ايه، فراخ اللي هي بتبقى ديوك الكبيرة، فراخ بيضة. فراخ بيضة اللي بتبقى ديوك الأمهات دي. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. زي ما انتوا شايفين طبعا انا ضربة الطماطم في الخلاط، دي كانت صلصة عندي في التلاجة انا مفرزاها. ماشي. حطيت فيها معلقة سمنة كبيرة وحطيت فيها زيت وسبتها تتسبك مع نفسها من غير بصل ولا اي حاجة خالص. والحلة التانية دي حطيت شوية زيت صغيرين، وحطيت طبعا جزرة وبصلة، وطبعا حطيت ايه ورق رولي وفلفل اسود وحبهان. وهننزل طبعا ايه بقطع الفراخ نشوحها زي ما انتوا شايفين كده ايه. حاجة سهلة وبسيطة خالص ما شاء الله. هنا طبعا هنضيف ايه معلقتين طماطم. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. ونقلب طبعا الكلام الجميل ده كله مع بعضه. طبعا هنضيف الشوربة. لازم المية تكون سخنة يا جماعة، ما تنزليش بالمية باردة على على الفراخ او البط او اي حاجة من كده او لحمة، عشان ما تعملش بس ريمة على الوش كده. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. اهو شايفين شوربة زي الفل، هي بتتكلم عن نفسها من غير كلام. وهنا طبعا الطماطم دي هتتسبك. ماشي. وانا سارجه الكرومبه بتاعتي ومظبطه الدنيا يعني. هنا طبعا الخضره متقطعه ومغسوله. وهنا طبعا ملح وكمون وفلفل اسود، وطبعا مكعبين مرق الدجاج وكده، وغسله طبعا الرز. حبيبي يا رسول الله، زي ما انتوا عارفين انا مسبكه الطماطم لوحدها ما حطيتش البصل. اهو البصله انا فرماها. هننزل بنص البصله دي عشان انا عايزه نصها نحطه في قعر الحل. حبيبي يا رسول الله، وننزل بالخضره. ماشي. وطبعا معايا هنا الكمون طبعا والملح والفلفل الاسود والمكعب. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاه والسلام. ما بنحبش نضيف للمحشي صراحه بهارات كتير عشان خاطر بيضيع طعمه صراحه يعني، ما يكونش ليه طعم حلو كده. ايه بنقلب طبعا الخضره بالبصل بالملح وكده. وهنا طبعا زي ما انتم شايفين الصلصة بتاعت الطماطم انا مسبكاه زي الفل اهيت. ماشي. وعليها الزيت بتاعها والسمنة وكل حاجة انا حطاها. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. طبعا انا نقلب الكلام الحلو ده كله ونرجع مع بعض تاني. هنا بقى بعد ما رجعت معاكم طبعا انا بشرب عفوا بشرب بصلة وجزرتين. هنحط شوية فلفل اسود وطبعا قرنين شطة سبايسي حراجين. ماشي. انا طبعا هنعمل في حلتين، حلة خاص وحلة ايه كرومب. اهو زي ما انتم شايفين. هنبدأ طبعا نعمل الاول ايه الخاص. حبيبي يا رسول الله. نشيل طبعا العرق اللي في الخصاية كده عشان ما يكونش، انت عارفة تلفيها كويس يعني. زي ما انتم شايفين حاجة سهلة وبسيطة خالص. هاتوا باللفات شوفوا ما تنفتحش ولا اي حاجة خالص، زي الفل. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. صراحة الجزر كده في قعر الحلة بخلي المحشي مسكر وجميل ما شاء الله. وبراحتك بقى، عايزة تكبر صباع المحشي براحتك، عايزة تخليه صغير براحتك حسب ما انت حابة. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. اهو زي ما انتوا شايفين حاجة سهلة وبسيطة خالص وزي الفل.
على فكرة كان ممكن نقسم ورقة الخس 2، بس صراحة كده احسن، والمحشية تكون ماسكة نفسها وتعرفي تلفها وتقفلها من الجنبين اهيت. ما شاء الله حاجة زي الفل. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. زي ما انتوا عارفين يا حبايبي انا بنسبك الطماطم بالسمنة، بالزيت بتاعها والحاجة بتاعتها. ماشي ويا حبيبي يا رسول الله، وبنحط البصلة نية. طبعا هنا بعد ما خلصت وحشيت حلة ورق الخاص. ماشي، هنبدأ هنا طبعا ايه في ورق الكرنب زي ما انتوا شايفين يا حبايبي. لا اله الا الله سيدنا محمد نبينا رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. طبعا هي الكرنبة بتاعتي ديت اساسا من الاساس ما كانتش حلوة صراحة يا جماعة والله. الورق بتاعها زي الكرنب الصيفي، بس انا عملتها وخلاص يعني حلوة وزي الفل. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. وحاجة سهلة وبسيطة خالص، ويعني ما شاء الله ما بتاخدش وقت. لما انت عاملة كل حاجتك ومجهزاها مش هتاخد وقت ولا حاجة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا بس هرص معاكم طبعا ايه يعني اول سطر في الحلة كده، وبعد كده هنكمل الكمية ونرجع مع بعض تاني. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليك افضل الصلاة والسلام. زي ما انتوا شايفين انا مقطعه الورق طبعا تقطيعه واحده. ماشي، وانتوا لازم تلف المحشيه كويس عشان ما تفتحش منك وكده، بس ما تضغطيش عليها جامد عشان الرز ايه طبعا يطيب فيه وتكون كويس. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. لا اله الا الله. ودي حبايبي ايه زي ما انتوا شايفين والله حاجة سهلة وبسيطة خالص وزي الفل يعني. انا الصراحة اول مرة نجيب كنت بنحشي محشيتين 2 بس معاكم، وبعد كده بنكمل اول مرة نجيب يعني وانا بنحشي المحشي يعني شوية كويسين يعني مش محشيتين وخلاص. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. وانت بتعملي حاولي ما ترميش الورق يعني ايه هتحتاجيه برضو يعني، ربما تكون في ورقة مقطوعة كده تحط ورقتين على بعض وتظبطيها. عملت اول سطر معاكم اهوت بعد ما خلصت. ماشي اهوت الحلتين معمولين، وهنا الشوربة معايا. هنضيف الشوربة طبعا ما ننسوش ان احنا حاطين جزر مبشور في قعر الحلة وكده، نحاول ان احنا ايه نحط الشوربة يعني بالمعجول يعني. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. اهوت المحشي بعد ما طاب يا حبايبي انا حطيته في الفرن على فكرة، مش بنحطه يتشرب في الفرن، ما بنستكفاش ان انا نطيبه على البوتاجاز بس يعني. وزي ما انتوا شايفين ما شاء الله زي الفل. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاة والسلام. طبعا انا غرفت على قد اكلنا. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. زي ما انتوا شايفين المحشي ما فكش خالص معايا، والمحشي حلو زي الفل.
حبيبي يا رسول الله، عليك افضل الصلاة والسلام. فراخ محمراها وزي الفل. ماشي، ودي غدانا النهارده. ما تنسوش اللايك، وما تنسوش تصلوا على حبيب المصطفى عليه افضل الصلاة ما تنسوش تصلوا على حبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنسوش اللايك، وما تنسوش تشتركوا في القناة. ربنا يحسن ما بين ايديا ويحسن ما بين ايديكم. ودي غدانا النهارده يا حبايبي، الف هنا والشفا. حبيبي يا رسول الله، عليك افضل الصلاة والسلام.